تذكرت ليلى والسنين الخواليا، تذكرت ليلى والسنين الخواليا، وأيام لا نخشى على اللهو ناهيا، ويوم كظل الرمح قصرت ظله بليلى فلهاني وما كنت لاهيا. بثمدين لاحت نار ليلى وصحبتي، بذات الغضا تسجي المطي النواجيا. فقال بصير القوم: ألمحت كوكبا بدا في سواد الليل فردا يمانيا. فقلت له: بل نار ليلى توقدت بعليا، تسامى ضوءها فبدا ليا. فليت ركاب القوم لم تقطع الغضا، وليت الغضا ماشى الركاب لياليا. فيا ليل كم من حاجة لمهمة، إذا جئتكم بالليل لم أدر ما هي. خليلي إلا تبكياني ألتمس، خليلا إذا أنزفت دمعي بكاليا. فما أشرف الأيفاع إلا صبابة، ولا أنشد الأشعار إلا تداويا. وقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن ألا تلاقيا. لحى الله أقواما يقولون إننا وجدنا طوال الدهر للحب شافيا. وعهدي بليلى وهي ذات مؤصد، ترد علينا بالعشي المواشيا. فشب بنو ليلى وشاب بنو ابنها، وأعلاق ليلى في فؤادك ما هي. إذا ما جلسنا مجلسا نستلذه، تواشوا بنا حتى أمل مكانيا. سقى الله جارات لليلى تباعدت بهن النوى حيث احتللن المطاليا. ولم ينسني ليلى افتقار ولا غنى ولا توبة حتى احتضنت السواريا. ولا نسوة صبغن كبد أجل عدن لتشبه ليلى ثم عرضنها ليا. خليلي لا والله لا أملك الذي قضى الله في ليلى ولا ما قضى ليا. قضاها لغيري وابتلاني بحبها، فهل لا بشيء غير ليلى ابتلانيا. وخبرتماني أن تيما منزل لليلى إذا ما الصيف ألقى المراسيا. فهذه شهور الصيف عنا قد انقضت، فما للنوى ترمي بليلى المراميا. فلو أن واش باليمامة داره، وداري بأعلى حضر موت اهتداليا. وماذا لهم لا أحسن الله حالهم من الحظ في تصريم ليلى حباليا. فيا رب سو الحب بيني وبينها، يكون كفافا لا علي ولا ليا. فما طلع النجم الذي يهتدى به، ولا الصبح إلا هيجا ذكرها ليا. ولا سرت ميلا من دمشق ولا بدا سهيل لأهل الشام إلا بدا ليا. ولا سميت عندي لها من سمية من الناس إلا بل دمع ردائيا. ولا هبت الريح الجنوب لأرضها من الليل إلا بت للريح حانيا. فإن تمنع ليلى وتحمو بلادها علي، فلن تحمو علي القوافيا. فأشهد عند الله أني أحبها، فهذا لها عندي فما عندها ليا. قضى الله بالمعروف منها لغيرنا، وبالشوق مني والغرام قضى ليا. وإن الذي أملت يا أم مالك أشاب فويدي واستهام فؤاديا. أعد الليالي ليلة بعد ليلة، وقد عشت دهرا لا أعد الليالي. وأخرج من بين البيوت لعلني أحدث عنك النفس
النفس بالليل خاليا، أراني إذا صليت يممت نحوها بوجهي وإن كان المصلى ورائيا، وما بي إشراك ولكن حبها وعظم الجوى أعيا الطبيب المداويا، أحب من الأسماء ما وافق اسمها أو أشبهه أو كان منه مدانيا، خليلي ليلى أكبر الحاج والمنى، فمن لي بليلى أو فمن ذا لها بيا، لعمري لقد أبكيتني يا حمامة العقيق وأبكيت العيون البواكيا، خليلي ما أرجو من العيش بعدما أرى حاجتي تشرى ولا تشترى ليا، وتجرم ليلى ثم تزعم أنني سلوت ولا يخفى على الناس ما بيا، فلم أر مثلينا خليلي صبابة أشد على رغم الأعادي تصافيا، خليلان لا نرجو اللقاء ولا نرى، خليلين إلا يرجوان تلاقيا، وإني لأستحييك أن تعرضي المنى بوصلك أو أن تعرضي في المناليا، يقول أناس عل مجنون عامر يروم سلوا قلت أن لما بيا، إذا ما استطال الدهر يا أم مالك فشأن المنايا القاضيات وشانيا، إذا اكتحلت عيني بعينك لم تزل بخير وجلت غمرة عن فؤاديا، فأنت التي إن شئت أشقيت عيشتي، وأنت التي إن شئت أنعمت باليا، وأنت التي ما من صديق ولا عدا يراني وما أبقيت إلا رثاليا، أمضربة ليلى على أن أزورها ومتخذ جرما على أن ترانيا، إذا سرت في الأرض الفضاء رأيتني أصانع رحلي أن يميل حياليا، يمينا إذا كانت يمينا وإن تكن شمالا ينازعني الهوى عن شماليا، وإني لأستغشي وما بي نعسة لعل خيالا منك يلقى خياليا، هي السحر إلا أن للسحر رقية وإني لا ألفي لها الدهر راقيا، إذا نحن أدلجنا وأنت أمامنا كفى لمطايانا بذكرك هاديا، ذكت نار شوقي في فؤادي فأصبحت لها وهج مستضرم في فؤاديا، ألا أيها الركب اليمان نعرج علينا فقد أمسى هوان يمانيا، أسائلكم هل سال نعمان بعدنا وحب إلينا بطن نعمان واديا، ألا يا حمامي بطن نعمان هجتما علي الهوى لما تغنيتما ليا، وأبكيتماني وسط صحبي ولم أكن أبالي دموع العين لو كنت خاليا، ويا أيها القمريتان تجاوبا بلحنيكما ثم اسجعا عللانيا، فإن أنتما استطربتما أو أردتما لحاقا بأطلال الغضا فاتبعانيا، ألا ليت شعري ما لليلى وما ليا وما للصبا من بعد شيب علانيا، ألا أيها الواشي بليلى ألا ترى إلى من تشيها أو بمن جئت واشيا، لئن ضعنا الأحباب يا أم مالك فما ضعنا الحب الذي في فؤاديا، معذبتي لولاك ما كنت هائما أبيت سخين العين حران باكيا، معذبتي قد طال وجدي وشفني هواك فيا للناس قل عزائيا، وقائلة ورحمة لشبابه
فقلت أجلها رحمتا لشبابيا، وددت على طيب الحياة لو أنه يزاد لليلى عمرها من حياتيا. ألا يا حمامات العراق أعنني على شجني وابكين مثل بكائيا. يقولون ليلى بالعراق مريضة، فيا ليتني كنت الطبيب المداويا. تمر الليالي والشهور ولا أرى أراملها يزداد إلا تماديا. فيا ربي إذ صيرت ليلى هي المنى، فزني بعينيها كما زنتها ليا، وإلا فبغضها إلي وأهلها، فإني بليلى قد لقيت الدواهيا. على مثل ليلى يقتل المرء نفسه، وإن كنت من ليلى على اليأس طاويا. خليلي إن ظنوا بليلى فقربا لي النعش والأكفان واستغفرا ليا، وإن مت من داء الصبابة أبلغا شبيهة ضوء الشمس مني سلاميا.